مدينة الخمول والتراخي. يتباهى سكان بلوفديف ثاني أكبر مدن بلغاريا بأسلوب الحياة الفريد الذي تشتهر به مدينتهم، وعندما تستقل حافلة من العاصمة صوفيا إلى مدينة بلوفديف ستلاحظ بمجرد النزول من الحافلة الاختلاف الكبير في إيقاع الحياة بين المدينتين. ففي مدينة بلوفديف يمشي الناس على مهل حتى يخيل إليك أن لديهم الكثير من الوقت، وتبدو الطرق في بلوفديف أقل ازدحاما منها في صوفيا. وقد يتضح هذا الاختلاف جليا عندما تتجول في أرجاء المتنزه في قلب المدينة، حيث يتجمع كبار السن للعب الشطرنج، ويجلس الناس باسترخاء يتجاذبون أطراف الحديث تحت ظلال الأشجار الكبيرة المعمرة، وستشعر حينها أن هناك نوعا من خلو البال أو اللامبالاة في المدينة بشكل يصعب عليك فهم أسبابه. وفي منطقة كابانا بقلب المدينة تزدحم طرق المشاة برواد الحانات والمقاهي، وتجلس مجموعات من الشباب والعشاق أمام الجداريات الزاهية التي تزدان بها الجدران، وحتى القطط في شوارع المنطقة المرصوفة بالحصباء تبدو أكثر خمولا من المعتاد، فهي تمط جسدها بتكاسل، تتقلب ثم تعود للنوم. وإذا سألت الناس لماذا يسود هذه المدينة الخمول والتراخي، يردون عليك بكلمة واحدة: آيلياك. ولا تستخدم هذه الكلمة كثيرا خارج بلوفديف، رغم أنها أضيفت إلى المعاجم البلغارية منذ أواخر القرن ال19، واشتقت آيلياك من كلمة آيلكليك التركية التي تعني الخمول أو التلكؤ أو التسكع، وتعود جذورها إلى كلمة آيليك أو شهر بالتركية. وترى يانا جينوفا مديرة مركز صوفيا للأدب والترجمة أن كلمة آيلياك كانت تعني توظيف شخص بالشهر، وتقترن الكلمة عادة بكلمة بيشيم المشتقة من فعل بيشا، وتعني يدق أو يضرب بالسياط أو يقطع أجزاء من جذع شجرة. ويقصد بالكلمتين معا أنك إذا أردت أن تمارس آيلياك أو تتراخى فعليك أن تقتطع جزءا من الوقت حتى تنأى بنفسك عن الهموم والمشاغل اليومية. لكن هذه الكلمة في بلوفديف اكتسبت معنى جديدا خاصا بها، ولم تعد كلمة تترجم بقدر ما هي تجربة تعاش. فإذا سألت الناس عن معناها سيلقي أكثرهم دعابة عن مواطن من بلوفديف التقى بسائح إسباني وسأله الإسباني عن معنى كلمة آيلياك، فأجابه البلغاري أنها المقابل البلغاري لكلمة لاحقا الإسبانية، لكن من دون قلق أو ضغوط. وفي عام 2019 تقاسمت بلوفديف لقب عاصمة الثقافة الأوروبية مع مدينة ماتيرا في إيطاليا، وأجرت مؤسسة فاير ثياتر للتمثيل الإيحائي التي يرأسها بلامين راديف جورجيف الممثل الإيحائي البلغاري في إطار الأنشطة الثقافية للمدينة مجموعة من الحوارات مع الجمهور لاستكشاف معنى كلمة آيلياك وأصولها وكيف ارتبطت إلى هذا الحد ببلوفديف. ويقول جورجيف الذي ينحدر من مدينة ستارا زاغورا وانتقل إلى بلوفديف في عام 2018: واجهتنا بعض المشاكل عند إجراء البحث، فقد تساءل الكثيرون عن أسباب الاهتمام بهذه الكلمة رغم أنها لا قيمة لها، فهي مجرد خمول وكسل. فكلمة آيلياك هي التفرغ لبعض الوقت أو الجلوس على مائدة الإفطار مع الأصدقاء حتى يحل الظلام دون أن تشعروا. وكانت كلمة آيلياك ترتبط بالمكانة الاجتماعية، فقد كان الأثرياء المتأنقون يتسكعون في الشوارع بلا قصد أو هدف. ويشبهها جورجيف بمدرسة الزن البوذية كأنها تحرر الروح، ويقول إن آيلياك تعني أن تخوض معترك الحياة لكنك تظل في منأى عن مشاكلها. وفي العاصمة صوفيا ذكر الكثيرون أنهم يعتقدون أن كلمة آيلياك مجرد دعاية أو اسم رنان لعاصمة الثقافة، ولهذا يقول الكاتب: قررت أن أذهب بنفسي إلى بلوفديف وأقضي عدة أيام في المدينة
وأظفر ببعض وقت الفراغ لأمارس آيلياك. تحدث الكاتب إلى سفيتوسلافا مانشيفا، عالمة الإنسانيات ومديرة مؤسسة ICAA لربط المجتمعات ببعضها. وتعيش مانشيفا التي تنحدر من كارجلي في الجنوب الغربي لبلغاريا في بلوفديف منذ 10 سنوات، وليس لديها نية لمغادرتها، وتقول: تجتذب سمعة المدينة في التراخي وممارسة آيلياك الكثيرين للانتقال إليها والعيش فيها. وتقول صديقتها إلتساكا بوتشيفا إنها نشأت في بلوفديف وانتقلت لفترة إلى برلين، لكنها سعيدة الآن بالعودة إلى بلوفديف. وتقول إن برلين جميلة، لكن إيقاع الحياة هناك ليس متراخيا. ترى مانشيفا أن كلمة آيلياك لها جذور ضاربة في تاريخ بلوفديف المتنوع ثقافيا. وتشير المؤرخة ماري نيوبرغر إلى أن المدينة كانت مركزا تجاريا مزدهرا في القرن التاسع عشر، وكانت تحل في المرتبة الثانية بعد إسطنبول في الأهمية التجارية بين جميع مدن الإمبراطورية العثمانية. وكان يعيش في مدينة بلوفديف البلغاريون جنبا إلى جنب مع اليهود واليونانيين وطائفة الروم الغجر والأرمن والشعوب السلافية الصقالبة، وكانت شوارعها ومقاهيها مكتظة بأناس من مختلف الأجناس. وترى مانشيفا أن آيلياك كانت رد فعل لتحديات العيش مع غرباء، وتقول إنها تمثل إيجاد مساحة خاصة لنفسك في المدينة. وأرى أن آيلياك تقوم على التواصل أو الرغبة في التحدث إلى الآخرين وفهمهم دون أن تحبهم بالضرورة. وقد أثار إيقاع الحياة البطيء والمتراخي في المدينة انتباه زوارها. وكتب الرحالة البريطاني جون فوستر فريزر في عام 1906: تخيل مشهد حديقة تضيئها مصابيح عديدة، وتصطف أسفل الأشجار طاولات لا حصر لها يجلس عليها جميع سكان بلوفديف يحتسون القهوة، وعلى طرف الحديقة نصب مسرح صغير وتعزف فرقة بلغارية موسيقى صاخبة. وتجمع كل من مانشيفا وكابوتشيفا على أن آيلياك هو تخصيص بعض الوقت وسط اليوم المزدحم بالمشاغل لاحتساء القهوة والبحث عن زاوية أو ركن منعزل في المدينة، سواء زقاق أو متنزه صغير أو مقعد لمقابلة الأصدقاء والاستماع للموسيقى أو مجرد تجاذب أطراف الحديث، أي إيجاد مساحة للتواصل مع الآخرين. ويقول جورجيف إن آيلياك هي البحث عن بعض الحرية وسط مصاعب الحياة. وترى مانشيفا وكابوتشيفا أن الحرص على عادة الابتعاد لبعض الوقت عن مشاغل الحياة اليومية هو أفضل أسلوب حياة. وبعد قضاء عدة أيام في بلوفديف، يقول الكاتب: تعلمت كيف أقتطع وقتا من اليوم للاستمتاع بالحياة، وتجولت متمهلا في الطرقات، وتعاملت مع الأمور بهدوء وتروي. والغريب أنني أنجزت كل شيء في موعده، لكن من دون تعجل أو ضغوط. وقبل أن أغادر بلوفديف أرسلت رسالة بالبريد الإلكتروني للكاتب البلغاري فيليب غيوروف الذي كان يجري أبحاثا عن آيلياك بوصفها فلسفة حياة وطرح المفهوم كبديل للنمو الاقتصادي في رسالة الماجستير بجامعة لوند. ويقول غيوروف: ينبغي أن نفكر في تغيير أولوياتنا ونتحرر من إيقاع الحياة السريع في المدن الكبرى، فلا يكون الهدف الأهم هو شراء أحدث الأجهزة التكنولوجية أو الترقي الاجتماعي. إن الناس الآن ولا سيما الشباب يعانون الأمرين من الجوانب السلبية للاحتراق النفسي، ولهذا يجدر بنا أن نتمهل ونفكر في تخفيض الإنتاج والاستهلاك ونعيش في تناغم مع الطبيعة ومع أنفسنا. وغداة مغادرة بلوفديف جلست في المقهى المجاور لمسجد زومايا وطلبت كوبا من القهوة وطبقا من الكنافة المحشوة بالجبن، وراقبت قطة برتقالية تغط في النوم بسلام تحت ظل أشجار الورود. لم أشعر أنني أحتاج للنظر في ساعتي أو هاتفي، فلم يكن لدي مواعيد هذا المساء. واحتسيت قهوتي وأخذت أراقب الشمس وهي تنحدر نحو المغيب.